يا جماعة ده أهلا بكم يا جماعة في أول فيديو ليا في القناة. أنا هتقدم تلعب FC موبايل، هنعمل تحديات في الماتشات، وكل ماتش نشوف كل ماتش هعرف أفوز ولا لأ. التحدي بتاع الماتش ده الماتش الأول إن أنا أعمل جول تتحسب من برا، لو دخلت جوا متتحسبش. فهنبدأ نشوف هعرف أعمل التحدي ده ولا لأ. هنبدأ عشان يكون المفروض ده مكتوب لازم ألعب مكتوب على أي حاجة هتكون مدخل جنين برا أقل حاجة ولما مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في كل مكان في هذه المباراة المثيرة. أجواء جميلة هنا وطقس في منتهى الروعة. محبكم فارس عوض سيكون معكم في تغطية لمجريات هذا اللقاء، على امل بأن تلبي هذه المواجهة طموحات الجميع، حيث سيكون الميرينج ريال مدريد في مواجهة الشياطين الحمر مانشستر يونايتد. ننتظر الكثير من الندية والإثارة بين الفريقين في هذه القمة. هنبدأ ألفاريز، ماشي. أوديغارد نبص يتحرك سميلة ويفتح اللعب ويطلب الكرة. دفاع حديدي، خلصوا الكرة وأوقفوا المحاولة. الفيول ابعدها من مناطق الخطر. ضغط عالي واستعادة الكرة ممكن أن تشكل خطورة. فودين، ولنا مع جوليان ألفاريز. تدخل لطيف من بلان في اللقطة. انظر إلى هذه المحاولة، قد تسفر عن شيء. الخطورة تتواصل. الله على استخلاص الكرة. تحرك اللاعبين في الخط الأمامي. والكرة خطيرة بعد ابتكاك للكرة في هذه المنطقة. تصدي سهل هنا. راؤول البيول، كرة بتروح باتجاه جوليان ألفاريز. نتيجة التعادل والفريق يبني الهجمة بتنظيم وهدوء وبدون تسرع. لف يا عم يا ابوي. يفقد السيطرة على الكرة لتخرج إلى خارج الملعب. الحكم يطلق صافرته معلنا نهاية هذا الشوط. الآن استراحة قصيرة ولنا عودة لمتابعة أحداث اللقاء. شوط ثاني ويبدأ وتعود الكرة للحركة من جديد، وحالة التعادل قائمة بين الطرفين. فورلان واضح لديه ثقة في التقدم إلى الأمام. يا عم تزداد الخيارات مع الدعم القادم. كرة في نفس المكان اللي فيه الحارس، والكرة مع بلا.
الثلث الأخير من هذا اللقاء يبدأ في هذه اللحظات، المتبقي فقط 30 دقيقة. تصويبة بيوقفها حارس المرمى بدون مجهود. فورلان يحدث تغيير في السيطرة. مانشستر يونايتد يسعى للاستفادة من الدكة. أندريا بيرلو. فورلان تشتيت لهذه اللقطة في الوقت المثالي. هو كل حاجة معلقة. مستحيل، هذا لا يحدث كل مرة خط ال 18 بنجاح في المرمى من مسافة بعيدة. فلنشاهد مجددا كرة الهدف. يا لجمال هذه التصويبة ومسافتها البعيدة، تجاوزت حارس المرمى. تسديدة قوية جدا، صاروخية في المرمى. تسديدة قوية من مسافة بعيدة استقرت في الشباك، بعيدة جدا عن حارس المرمى. حلوة كانت. ايه اللي حصل؟ ندخل مثله. هو طلع يدخل. أول جول لو دخلت جول تاني مش هتحسب علشان هذا الكائن الطيب طلع. بيرلو. فورلان. نجرب. يلا. والضغط العالي يسفر عن استعادة للكرة في مناطق خطيرة. محاولة جيدة كانت، كان ممكن تأتي بتوسيع الفارق. مجهود يذكر فيشكر الحقيقة. التسديدة كانت جيدة وكان ممكن تروح المرمى. كده أول ماتش دقيقة واحدة فقط تفصيل عن نهاية الوقت الأصلي. أول ماتش سجله بيرلو برا خط 18 صاروخية. حارس المرمى يقوم بالمطلوب، يتصدى لهذه الكرة، يبعد الخطورة. مش كان طبيعي ده. أخيرا الجول ده حسب ماشي. يعزز التقدم في الدقائق الأخيرة. يتنفس السعداء. وتنطلق الآن الصافرة معلنة عن نهاية المباراة بفوز ريال مدريد مع التقدم بفارق هدفين. كان في أريحية كبيرة عند الجماهير وكذلك عند اللاعبين في الملعب بعد ضمان الفوز بشكل واضح. حرفيا كله شغال. دلوقتي هنروح الماتش التاني نلعب عشان فاضل جولين ندخلهم. التشكيلة القوية اللي عندي دول بس ماشي. يلا نبدأ. أنا حكم خايف. أصل لو طاقاته جامدة على الآخر ده هو هيتكسر. بقول أبعد عن الدوري الخمسة 113 ده. أهلا بكم مشاهدينا متابعينا في كل مكان. أجواء جميلة جدا هنا ونتمنى بأن تكون مباراة رائعة كذلك. واسعد بصحبتكم اليوم من كابينة التعليق. نتمنى بأن نشاهد مباراة مثيرة وكبيرة مليئة بالمتعة والإثارة. ريال مدريد في مواجهة الريدز نادي ليفربول. نتطلع لهذه المواجهة ونتمنى بأن تكون مليئة بالمتعة والإثارة. ماشي نبدأ في الإثارة. بيرلو
هالاند، دخلنا الجول. والكرة وصلت إلى لويس فيجو. كرة متاحة للتسجيل. مستحيل، الكرة في المرمى. هدف مبكر يزيد من الإثارة. مفيش نت. كيليان مبابي، جوليان ألفاريز. فرصة إيه ده؟ التعادل بتضيع. كرة تخطئ المرمى. شوف المجهود في اللقطة الماضية. كادوا أن يصلوا وسيصلون إذا استمروا بهذه الطريقة. والتدخل الحاسم هنا. عايز اغيرها. الكرة مع فيجو، وصلت لمبابي. يا عم بيبي ده عجيب. كرة بين يدي حارس المرمى. حارس بيصد. مبابي، يا عم كفايه. مبابي يتوغل، بيعدي بالكرة الآن. برافو حارس المرمى في التصدي. يا ابوي تعبت. طب هجمه واحده. بليز هجمه واحده كده. تونالي، وان هجمه. مش ليك الكرة ليه؟ للويس فيجو. انت مش فاهمني. تدخل سليم في اللقطة. يا إلهي، إيه ده؟ بيبعد الخطورة. ركنية لليفربول، يمكن من خلالها أن يأتي بهدف يعزز الفارق. تاني. بيرلو ضد بيرلو، مين هيفوز؟ بيرلو. ألفاريز، اجري. حياتك اجري، حياتك اجري. فرصة خطيرة هنا. اجري. شوت. راحت سهلة مش في إيده. وتصدي بدون الصعوبة. بتعلق تاني. الكرة بتروح من ريال مدريد. انا محدش يقول لي انت محول عشان هطلع بره. الشوط الأول يلفظ أنفاسه الأخيرة، وليفربول يحاول بالتأكيد الحفاظ على تقدمه حتى نهايته. مباراة فيها ندية واضحة، ومثل هذه المباريات الصعبة يا عم هو ايه اللي الشاشة تفصل فجأة كده واللاعبين يكونوا هجمة عندي؟ معركة في وسط الملعب للتحكم في زمام الأمور داخل الكرة على صوت من ذهب. الله. وكرة في المرمى. التعادل الآن لمصلحة الملك ريال مدريد. هذا أفضل وقت يمكن أن تعلن فيه النتيجة مباشرة قبل الذهاب لغرف الملابس. تذهب بمعنويات كبيرة، لكن هناك خيبة أمل في المعسكر المضاد بسبب وقت في هذا التحدي العجيب. نتواصل مع حضراتكم مع انطلاقة ضربة البداية لشوط المباراة الثاني. بكلمكم انجليزي. الكرة تخرج من اللاعب بطريقة غريبة في اللقطة الماضية. يا ريتك تعملها تاني. فورلان، انا بحب. جوليان ألفاريز، تاكلينج ناجح في استعادة الكرة. يا رب الضاي. لويس فيجو، لويس يا لويس يا ابني بالراحة يا ابني، دول الناس مكسحين. الله. ريال مدريد يفقد الله يا حارس. كرة خطيرة للتقدم في النتيجة. ضربة رأسية غير متقنة بعيدة جدا عن المرمى. كيف؟ متبقي لنا نصف ساعة من وقت هذا اللقاء. يا عم انا والآن يخسر الكرة بعد هذا التدخل. الكابتن او انا جبته حطيته في المقدم. جوليان ألفاريز، مو امل. ايوه عايزك كده على طول. فرصة مثالية. يا نهار اسود يا كانت فورلان. مبكرة بعض الشيء وبالتالي تسلل موجود. بالعكس هو عملها مصيدة. ليفربول يقرر الاستعانة بدكة البدلاء. ده ميس ده بجد مين ده؟ فينيسيوس، بس فينيسيوس والانطلاقة الهجومية. يا ابني إمكانية للتسديد. امبابي بيدخل بالهيد. يا الهي. يسجل مرة أخرى ويستعيد التقدم من جديد في النتيجة. نتابع الآن إعادة الهدف والكرة اللي أرسلت عرضية، ومن ثم الإنهاء الجميل من كيليان مبابي. كرة رأسية مميزة تستقر في الشباك. ضربة حرة لريال مدريد. ايه ده؟ أوديغارد، يا أوديغارد. براحة دفاعية في التدخل وإنهاء الهجوم. ايه مبابي اللي مش بيتعب ده؟ هو لويس فيجو بيمر فيها بيعديه. الآن ضربة حرة لمصلحة فريق الليفر. كريستيانو رونالدو. طبعا عندنا محور لحد يقف لنا دفاع رجاله ورا.
تسديدة مباشرة مرت قريبة من المرمى. ركلة حرة كانت من مسافة بعيدة، كادت أن تدخل الشباك. نقترب من النهاية والأمور لا تسير على أفضل وجه للجماهير صاحبة الأرض. هم بحاجة لهدف واحد ليعودوا في النتيجة. يقدمون الدعم اللازم في هذا التوقيت. تصويبة لم تكن بين الخشبات الثلاث، ضاعت الكرة. حكم الساحة يشير إلى احتساب 5 دقائق كاملة كوقت بدل ضائع. فورلان وتنطلق في هذه اللحظة صافرة النهاية على فوز فريق ليفربول. التنافس كان قوي في الملعب، حسمت المباراة على فارق هدف. فوز مستحق بدون شك حتى لو كانت الأمور متقاربة في الملعب. ربنا يسامحك يا نت. ايه النت ده؟ يعني انا محتاج العب ماتش تاني. انا قلت في الاول ماتش واحد ولا ماتشين، قصدي 3 ماتشات ولا ماتشين. بس الله يعلم بالله ربنا. ماتش تاني مش خسارة. انا زهقت من النت، اتجلطت من النت بس ماشي يلا مش خسارة. انا بقلق من الناس اللي بتبص على طول اول ما يفتح البتاع ده، بحسهم انهم معاهم ميسي ورونالدو ومعاهم عجائب الدنيا كلها. كده انا فاضلي جون علشان افوز في هذا التحدي. بكم مشاهدينا متابعينا في كل مكان. أجواء جميلة جدا هنا، ونتمنى بأن تكون مباراة رائعة كذلك. معكم فارس عوض، وهذه تحياتي لكم من كبيرة التعليم. على أمل بأن تلبي هذه المواجهة طموحات الجميع. الملكي ريال مدريد في مواجهة الميرينجي ريال مدريد. أتمنى بأن تكون المباراة على قدر الحدث، وأن تلبي كل الرغبات، وأن تكون بقيمة ومكانة الفريقين. تمركز الجيد يساعد في قطع الكرة. الفاريز وحياتك جوليان الفاريز، وفرصة لا تعوض. مستحيل الكرة في المرمى. هدف مبكر يزيد من الإثارة. لقطة لمهارة استثنائية، لانطلاقة خيالية، لاختراق غير عادي من الدفاع، لنهاية في الشباك. هدف في منتهى الروعة. جامبيير بابا، تدخل في وقت مثالي هنا. بابا عنده فرصة التمرير. بيلينغهام، اوه خطيرة جدا. يا سلام على الدايفنج من حارس المرمى. يا سلام على الدايفنج يا عم، الدايفنج لو عايح هيبقى احسن مني. بابا رائع في قراءة الكرة وقطع المحاولة. اخطر حاجة شفتها في حياتي هي الخناقة اللي عنده ولا الدايفنج. يعني بعد أسوأ من كده ما تشوفش قدام. كرة بتصل إلى تشيلويل. أوديغارد، بص يا باشا، بص تعالى كده بهدف. لا النت انا بكرهك يا نت، انا بكرهك. تشيلويل، انطلاقة هجومية لريال مدريد. فرصة كبيرة للتعادل. تسلل موجود في كرة قريبة. لا تسلل. أندريا بيرلو، ولنا مع جوليان الفاريز. يا اللعيبة،
أي هدف خرافي، أي تسديدة، أي روعة في هذه الكرة. شاهد التسديد المميز التي جاءت من بعيد والتي أسفرت عن هدف رائع مر من الجميع وحرك الشباك. تسديدة قوية جدا، صاروخية في المرمى. هدف من الأهداف التي يعشقها الجمهور. تسديدة من بعيد تخالط حارس المرمى وتستقر في المرمى. ونعود مع بداية شوط المباراة الثاني، والنتيجة هنا تقدم مريح لمصلحة المريخين. ما تغنيش نفسك خلاص في فورلان، كأس العالم. جوليان ألفاريز، مبابي يا نهار اسود ألفاريز، انت بتعمل بيهم محشي. يا سلام على التسديدة، كانت قوية. شوف اللقطة المفاجئة من مسافة بعيدة، لكن في النهاية لم تحرك الشباك، مرت قريبة من المرمى. الله، الدعم والمساندات تعطي الحلول انت من احسن سهلة جدا تصل لحارس المرمى. شوف التصويبة اللي كانت من مسافة بعيدة. باور شوت. اوه قوية هذه الكرة، كرة كان فيها عنصر المفاجأة من مسافة بعيدة، لكن مرت قريبة من المرمى. بص بركولة هدي الله. سولانكي، كرة بحوزة بابا. سولانكي يا عم لا، النت لا. استخلاص نظيف للكرة والسليم من لورا بلان. احساسي لا يكذب. بس أمثلة هجومية تبشر بمحاولة. ضربة ركنية لريال مدريد. يا عم يعني مش هتكسب. بيلينغهام، تشيلويل، بابا، سولانكي، عثمان ديمبلي، يعمل لك تيك تاكا دي بول. الفارو. الدعم موجود في المنطقة. يسترد الكرة هنا في منطقة. بنزله في الأرض خايف على الحسد يعني. ايه عايزين ايه؟ نلعب في آخر 5 دقائق من هذا اللقاء. الله على التيك تاك، اديله تيك تاك. الكرة تتهادى إلى الحارس. لو شفت عدل ألفاريز لكن هيدا حتى الجول. عثمان ديمبلي، دي بول. بس تنطلق صافرة نهاية المباراة معلنة فوز ريال مدريد. أكيد عندما كان الفارق في النتيجة لهدفين كانت الأمور شبه محسومة، لكن أكيد الصافرة هي صاحبة الكلمة الأخيرة. ماتش جامد ولا تتكرر تاني. وبعد ما خلصنا التحدي بتاعنا أتمنى إنكم تكونوا استمتعتوا بالفيديو. متنسوش اللايك والسبسكرايب وتشتركوا في القناة عشان أكمل في المحتوى ده لو عجبك. وممكن برضه بغير في محتوى الألعاب عموما. أتمنى إن الفيديو يكون عجبك وكل حاجة تتعمل يعني لايك وسبسكرايب وكده. بس كده يكون الفيديو خلص.